السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفاه وسلام على عباده الذين اصطفاه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الجنة تحت أقدام أمهاتكم. رئيس هذه الحفلة: إنكم لا تعلمون موزون اليوم. وبر الوالدين حقوقهما. أيها الإخوان، إن بر الوالدين في شريعة الإسلامية أمر عظيم، وحقوقها اسم كبير، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: الكبائر الإشراك بالله. حقوق الوالدين على الولد كثيرة، لا يهديها أحد ولو سنع لهما جزاهم بجلده. وقد جعل الله تعالى مكانة الوالدين، وأمر الإنسان بإحسان الوالدين، حتى قال الله تعالى في كلامه المجيد: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن رجلا قال: يا رسول الله، ما حق